افتتح زوال يوم السبت بمركز المحاضرات بقاعة بن شقرون فعاليات الدورة التكوينية لكرة اليد المنظمة تحت مسمى المغرب أرض كرة اليد، والتي تنظمها الجمعية الوطنية أو بالأحرى التنسيقية الوطنية لقطب المدربين بشراكة مع الجامعة الوطنية لكرة اليد ونادي الكوكب المراكشي. هذه الندوة التي يؤطرها إطارين فرنسيين مشهورين هما فرانك موريس وغابرييل بورنيني. فرانك موريس يعد مدرب فريق الأول لنادي نيم ومدير مركزه التكويني، بالإضافة لغابرييل بورنيني الذي هو المدرب المساعد للمنتخب الفرنسي لأقل من 21 سنة إناث. هذه الندوة ستعرف مشاركة عدة مدربين وعدة أطر وطنية، خصوصا مدربين فئة أقل من 21 سنة وأقل من 17 سنة الذين تهمهم هذه الدورة بالأساس، بالإضافة إلى شخصيات بارزة على المستوى الوطني والمحلي في رياضة كرة اليد. هذه الندوة التي تمتد على مدى يومين الخامس والعشرين والسادس والعشرين من جوان ستعرف القيام بعدة محاضرات، عدة دراسات وعدة ورشات في كرة اليد تهم بالخصوص تكوين التأطير الرياضي وكل ما هو تقني وتكتيكي بالأساس لفائدة مدربي فئتي أقل من 21 وأقل من 17 سنة. ستعرف أيضا تواجد عدة شخصيات رياضية خصوصا في كرة اليد أمثال مدرب المنتخب الحالي والنجم السابق لكرة اليد المغربية محمد برجع، ووجوه رياضية أخرى سواء على المستوى المحلي لمدينة مراكش أو على الصعيد الوطني. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني التعريف ديال التنسيقية الوطنية لقطب المدربين اللي خرجت، يعني كانوا اللاعبين الدوليين ارتأوا يعني في خلق هذا لا كورديناسيون البول ديال لي زونترينور. الخصاص الكبير، احنا كبرنا في كرة اليد وتنعرفوا كرة اليد وتنسيروا في كرة اليد، الحمد لله تنعرفوا شنو الخصاص وتنعرفوا شنو اللي بوان اللي رجعونا لهاد لا ريكلوزيون. دونك ارتئينا باش نخلقوا ميلاد ديال البول دي زونترينور، لا كورديناسيون ناسيونال بول دي زونترينور، الحمد لله فيها لي زانترناسيونو اي لي كادر تكنيك واخا ما يكونش انترناسيونال، تو الموند اديري. لحد الان الساعه اللي كنهضر معاك وصلنا ل 136 منخرط، يعني بما فيهم لي زانترناسيونو اي لي زونترينور ديالنا. دونك اوني دو فوا بور لو بروجي اختارت الجمعيه، يعني تتعرف بالعلاقات ديالها مع الاداره التقنيه الفرنسيه والقرب لنا من فرنسا واللغه وهذا. دونك ونعرفوا فرنسا شامبيون دو موند، شامبيون اولمبيك، شامبيون دوروب، لا في ناحيه الفئات الصغرى ولا في الكبار. ارتئينا باش نتوجهوا لهذا يعني لا استراتيجي فرونسيز. الحمد لله توفقنا اليوم باش نجمعوا الاخوان في اول دوره تكوينيه اللي غتكون الاسس ديالها ان شاء الله دابا كنبريباريو لها باش نمشيو ويكونوا عندنا دي سيرتيفيكا اونفان دي ديبلوم يكونوا ريكونو لا من يعني من السلطات المغربيه، الوزاره المغربيه ولا الوزاره الفرنسيه. يعني اي مدرب حاصل على ديبلوم من هذا النوع عنده الحق يمشي يدور يعني في اي دوله يمشي يدرب. هذه من جهه. والاتجاه ديالنا نصب اكثر على الفئات العمريه اللي هي قل من 19 وقل من 17 وقل من 15 اللي غادي هي ان شاء الله، وحاولنا باش هي تكون المستفيده الاكبر. هادو جوج ديال لي فورماتور حاولنا نبداو معاهم. دان بخوميي طون الحمد لله موفقين في لو شوا، لان لو سي في ديالهم كبير وتاريخهم كبير. نتمناو ربي ما يحشمناش ويزيدوا يضافروا الجهود، وهذا والا يعني تمهيد للطريق للعمل الكبير اللي جاي ان شاء الله. اولا هذه البادره اللي كتنظمها جمعيه الدوليين المغاربه والكوكب المراكشي بمساهمه الجامعه الملكيه المغربيه كره اليد، هذه بادره مزيانه. وفي الحقيقه الناس اللي قدموا هاد العروض هذه كانت مهمه جدا، لانه كيعطيونا التجربه ديالهم في فرنسا. وكيف كنعرفوا انه فرنسا بلد رائد في كره اليد العالميه، والحمد لله احنا الحقيقه كنستافدوا بزاف من هاد التجارب هذه، لانه خصنا ناخذوها بعين الاعتبار، ناخذوها ونادابتيوها للواقع المغربي.
Ce qu'on espère, c'est que notre expérience va pouvoir enrichir les compétences et les connaissances de chaque entraîneur présent. Alors on n'a pas la prétention de venir donner la bonne parole, hein. On n'a pas la vérité, mais on a un mode de fonctionnement qu'on essaye de faire voyager, qu'on essaye de défendre. On a des valeurs qu'on essaye de faire voyager et de défendre aussi. Donc ce qui nous intéresse, c'est de partager ça avec les gens ici. On n'est pas venu seulement parler, on a envie de discuter, on a envie d'échanger. On a envie de savoir aussi comment le hand marocain fonctionne, comment les entraîneurs perçoivent l'activité, le handball en France. Donc on vit ça vraiment comme un échange, comme une chance qu'on a de pouvoir venir échanger. On voudrait remercier d'ailleurs le club de Marrakech et puis l'association des anciens internationaux qui nous accueillent, parce que c'est vraiment une chance pour nous de pouvoir vivre les moments qu'on est en train de vivre. Et puis si on arrive à donner peut-être un petit peu plus de flamme, un petit peu plus d'outils aux entraîneurs marocains pour former les jeunes internationaux de demain, eh bien, on aura parcouru une partie du chemin, on en sera vraiment très content. Mais je crois que c'est un sport qui véhicule vraiment des valeurs fortes et des valeurs dans lesquelles tout le monde peut se reconnaître. Et en particulier des valeurs éducatives. S'il y a autant d'entraîneurs ici, c'est parce que le handball véhicule cette image d'un sport pédagogique, d'un sport pratiqué par des gens certes très investis, mais toujours en perpétuelle recherche de progrès. Il y a beaucoup de communication entre les entraîneurs français, marocains, africains, étrangers. Il y a vraiment une communauté technique qui est développée sur toute la planète. Et il n'y a pas encore cette perversion par l'argent dans le sport, et en particulier en Afrique du Nord. Donc nous, ce que l'on cherche à développer, c'est vraiment cette communauté de techniciens et à essayer d'apporter un petit peu de savoir et de billes à chacun qui va pouvoir suivre cette formation. Mais j'ai envie de dire aux parents, il suffit de mettre le gamin dans un gymnase pour qu'il ait envie de faire du handball. Vous allez voir, les éducateurs sont des gens intelligents, motivés, investis. Et s'ils viennent à la pratique du handball, c'est pas pour l'argent, c'est pas pour la reconnaissance, c'est vraiment pour le plaisir de la pratique. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الدورة التكوينية جات في إطار الشراكة اللي ناويين شراكة اللي كانت شراكة بين فريق الكوكب المراكشي والنادي فيرنويي. دابا هذه المبادرة وهذه الدورة التكوينية جات في إطار واحد الحركية ديال اللاعبين القدامى اللي شافوا بأنهم كاين واحد الفراغ في لا فورماسيون في التكوين المستمر. دونك بدينا هاد الدورة هادي باش نحاولوا نطوروها باش تولي في واحد الاطار اللي تكون مقنن لا من طرف الجامعة الملكية المغربية لكرة اليد ولا بمشاركة مع وزارة الشباب والرياضة. قمنا باش استدعينا هاد الناس هادو اللي كان عندي علاقة معهم، اللي سهل بزاف المأمورية باش يجيو باش يديروا الثقة، لأن كاين واحد فقدان الثقة في سورتو في كرة اليد في المغرب. شحال هادي دابا كاينه واحد الحركيه لا من الجامعه لا من الانديه لا من اللاعبين القدامى اللي في هذا الاطار هذا فاش دارت هذه الدوره التكوينيه جاو ورحبوا وزعما ساكريفاو لو طون ديالهم. ولو تيم كان هو نعطيو نموذج ديال لو سونتر دو فورماسيون في نيم باش يكون نموذج باش زعما يحتذى به لا يقتدى به، لانه اللي تيهضروا لنا دابا المحتوى ديال الكونتوني ديال لا فورماسيون راه بحال هما في شي نوتر ديمونسيون. ما حنايا تنتصنتوا صافي، ما هذه هو التعليمات اللي تعطاو حتى لي ستاجير باش نتصنتوا بزاف، باش ما نبقاوش نهضروا في شي حوايج اللي حنا كاع ما عندناش. لا هما نعرفوا لا بيرفورمانس كيف تكون في سورتو في فرنسا، ونحاولوا نوصلوا لمستوى الهوايه. داكشي باش لو كونتوني اللي تري انتريسون. حنا درنا 2 زور دو كونتوني، الناس ما سخاوش. تا السيد المؤتر السيد اللي هو دكتور دوله في تخصص كرة اليد ومدرب ديال فريق نيم في الدرجة الأولى، و ميم طون سونتر مدير ديال مركز التكوين ديال نيم. دونك هذا كله محتوى اللي اي حاجه جابها الا وغادي ناخذوها ونحاولوا نطبقوا واحد 5% ولا 4% في لي كلوب ديالنا،
وهذه بديله اللي غادي تعاود ان شاء الله. عندنا موعد في شهر 10 ان شاء الله غادي يكون عند الصعيد الوطني، غادي يجي واحد المؤطر مع سونتر فورماسيون اخر. حنا بغينا نحاولوا نتوشيو كاع لي سونتر دو فورماسيون اللي عندنا علاقات معاهم باش نحاولوا يعطيونا واحد الاضافه. غادي يكون سونتر دو فورماسيون دو شارتر في شهر 10، وغادي يكون على المستوى الوطني. دونك غادي نحاولوا ننسقوا مع الجامعه باش الانترفونسيون تكون في الجنوب وفي لو سونتر وفي الشمال. هذا في شهر 10. عندنا موعد اخر في شهر 8 اللي غادي يكون ان سونتر دو فورماسيون اللي غادي يجي ديال موان 21 غادي يكون في ان شاء الله غادي يجي، يقدر يجي لمراكش، يقدر يمشي لاكادير، غادي يكون في شهر اوت. غادي نشوفوا، غادي نحاولوا نخدموا ليه. والجديد اللي كاين هو غادي يكون عندنا واحد في جويي ديال في شهر 1 غادي يكون ان تورنوا ان شاء الله وان كولوك اخر. هذاك غادي يدخل في الشركه ديال بين كوكب مراكش وفيرنويي اللي غادي يكون عاوتاني في شهر جويي ديال العام ديال 2017. هو واحد الفريق، واحد لا سيليكسيون منتخب اللي غادي يكون ديال افريقيا وديال فرنسا، ديال لي ستار ديال فرنسا ان شاء الله. وغادي يطرهم ان شاء الله، غادي يجي معاهم ريشاردسون ان شاء الله. دونك هذا مشروع اللي غادي نخدموا فيه من دابا، وغادي نفينيو ان شاء الله في شهر 11 ان شاء الله. تماشيا مع المجهودات والبرنامج العام للجامعة الملكية المغربية لكرة اليد في التكوين وتأطير الأطور، ارتأت جمعية الدوليين المغرب لكرة اليد باش تنشأ واحد القطب للمدربين. وهذا هو المحاضرة اليوم كانت هي الخطوة الأولى لهذا البرنامج إن شاء الله اللي غادي يكون غني بعديد من الملتقيات الأخرى والتربصات أخرى للمؤطرين المغاربة. وكما ارتأت الجمعية المغربية للدوليين لتكوين اللاعبين الدوليين السالفين لدخول مغمار التدريب والتكوين والتأطير. وإن شاء الله خير، وإحنا في خدمة كرة اليد المغربية على العموم. Ensuite, comment je vois le handball marocain? Tout simplement, j'ai la chance d'avoir côtoyé pendant quelques années un gardien de but marocain, Yassine Idrissi, avec qui je travaille depuis maintenant 5 ans, et qui on a bien collaboré pour la réussite qu'il a. Donc le handball marocain a des valeurs qui se rapprochent de celles de l'USAM, de combat, de vitesse, de l'entraide. Donc c'est quelque chose qui me plaît. Bien sûr, je crois que pour renouveler le haut niveau et les équipes seniors, il faut à un moment donné se pencher plus sur la formation des jeunes joueurs. Après, vous me parlez de 17-21 ans, je dirais même qu'il faut partir déjà dès l'âge de 13 ans. Dès l'âge de 13 ans, parce que c'est là où on a la possibilité d'avoir plus de jeunes. Donc ça veut dire beaucoup plus de masse. Et pourquoi pas retirer plusieurs joueurs pour le haut niveau. Mais je pense qu'il faut ouvrir non pas 17-21 ans, mais il faut ouvrir beaucoup plus petit. Après, on fait un comparatif sur les moyens des fédérations. Est-ce que la Tunisie a les moyens d'acheter des joueurs ou de faire de la formation? Je crois qu'ils ont fait un choix, c'est d'acheter les joueurs et en même temps la formation, très peu. Mais surtout l'Algérie et l'Égypte, ce sont des achats. Donc là, je pense que le Maroc, s'ils ont les moyens, peut-être qu'ils vont le faire sur ce système-là. Moi, je suis pas pour. Je pense qu'il faut donner la place aux jeunes et il faut travailler pour que les jeunes marocains représentent leur pays, quoi. Donc ça, je trouve que c'est important. احنا موجودين الان في اطار تكوين اللي تابع لجمعيه الاتحاد الدولي المغاربه. هذا التكوين هذا تابع للتكوينات اللي فاتوا دازوا تحت اشراف الجامعه، وهذا الشيء كله تيصب في اطار انه نعاودوا نرجعوا واحد الهبه للمدرب، لانه المدرب هو النواه الرئيسيه لاعاده كره اليد للمسار الحقيقي ديالها. ملي كنقول الهبه ديال المدرب عن طريق التكوين والتكوين، ولكن هنا السؤال اللي كيطرح هو الطريقه في هذا من خلال هذا التكوين اللي احنا موجودين فيه. الجديد هو الطريقه اللي كيتكون بها هذا المدرب والنوع ديال المدرب اللي خصو يتكون باش كما قلت نحاولوا نضبطوا واحد شويه كره اليد للمسار الحقيقي ديالها بتعاون وبتضافر جميع المجهودات، لا من المدربين ولا مسؤولين ولا مسيرين. وشكرا على الاستضافه.
هذا السيمينار غادي يعطينا واحد دفعه مهمه بالنسبه للمدربين وبالنسبه لي زونكادرور ديال كره اليد المغربيه. مع كامل الاسف ان العنصر النسوي ما كاينش حاضر بزاف، والكره النسويه عندنا في المغرب باقا ما وصلتش لواحد المستوى اللي كي مزيان، واحد المستوى اللي يكون مزيان جيد. وحاجه اخرى باللي هاد الندوه مزيانه، الاطر ديالهم كنشكر بعدا اولا النادي الكوكب الرياضي المراكشي الاستضافه ديالو لينا لمدينه مراكش رغم الحراره اللي كاينه وتواجدنا في هذا الشهر المبارك. كنشكرهم بزاف جزيل الشكر، وكنتمناو هذه الدورات تكون ماشي مره في العام ولا في هذا، تكون ما نكروش تكون كل شهر، لان كتعطينا واحد الاضافات كبيره في تاريخ الكره اليد المغربيه. شكرا. تحية حمزة إيت مسعود، مراسل مراكش رياضية من عين المكان.